بصوا ممكن بس بقى تصوريني كده عشان اوري للناس الكيس الحقيقي. بصوا بصراحه انا كنت ما بعرفش هو بيتعامل ازاي او حلو. عايزه اقول لكم وحياه ربنا دايبه انا وانا بفتحها. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بس ايه هوريكم بس المنظر. ايه ده؟ اوه مش ممكن. ايه الصوص ده وايه ده؟ ايه ده؟ ثواني كده. لا يا لهوي على الذوبان والطريقه يا خرابي. بصوا يا جماعه. ايه ده؟ حلو تحفه. عملها تحفه قوي والله. طعم. بصوا شايفين؟ بصوا اللون. استنى ما اوريكم الويت كده. استنوا بس عشان ايه. الله. مش شايفين؟ استنى هي بتلف بس معايا. اللحمه دايبه والله العظيم. اللحمه دايبه. ايه ده يا جماعه ده؟ لازم اطلعك.